السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سوف نشرح الجزء الأول من درس معادلة مستقيم Équation d'une droite. Soit OIJ un repère orthonormé, toute droite D non parallèle à l'axe des ordonnées a une équation réduite de la forme y égale à x plus b. ليكن OIJ معلم متعامد ممنظم، كل مستقيم D غير موازي لمحور الأراتيب لديه معادلة مختصرة على الشكل y تساوي ax زائد b. تذكير، شفنا في درس الدالة التألفية toute fonction affine s'écrit sous forme f de x égale ax plus b. كيف كنقراو هاد f de x؟ ça veut dire l'image de x par f. إلا خدينا واحد النقطة مثلا كتنتمي واحد النقطة a pour coordonnées par exemple x, y appartiennent à C de f, ça veut dire la courbe de la fonction f. هاد x هو الأوفسول سي لابسيس y الأورتو، وهاد y راه هو نورمالمون راه الصورة هو ليماج دو x، ça veut dire f de x. بمعنى قرا f de x راه كتساوي y. إذا انطلاقا من فكرة الدالة التألفية راه غادي نحيدو f de x نديرو في بلاصتو y. إذا y إيكال ax بلس b، لأن f de x هو الصورة ديال العدد x. إذا y هو الأورتوب، إذا f de x هو أصلا هو راه الأورتوب. إذا y كتساوي ax زائد b. عندنا معادلة مستقيم على شكل y تتساوي ax زائد b. هاد A شفناه في الدالة التألفية هو لو كوفيسيون ديريكتور، ولكن في درس معادلة المستقيم غنعطيو واحد السمية أخرى عاوتاني. A est appelé le coefficient directeur ou la pente، يعني لا بونت باللغة العربية الميل. A est appelé le coefficient directeur ou la pente de la droite D. العدد A اللي مرتبط ب x يعني اللي مضروب في العدد x كنسميولو لا بونت دو لا droite D. وهاد العدد B راه شفناه هو لوردوني الوريجين، يعني الأورتوبو عند الأصل. علاش الأصل؟ عند صفر. صفر إلا جينا عوضنا إكس بصفر يعني أ في صفر زائد بي. إذا إيكغيك شحال غيساوي؟ أ في صفر تعطينا صفر تبقى لنا بي. إذا إلا كان إكس كيساوي صفر فإن إيكغيك غيساوي بي. إذا هاد بي هو لوردوني الوريجين، هو الأورتوبو عند صفر يعني عند الأصل. Soit D, la droite d'équation y égale 5 sur 3x moins 2, nous devons remplir ce qui suit. خصنا نملؤوا الفراغ. عندنا واحد الفراغ et la pente de la droite D. Ça veut dire on cherche la pente de la droite D. عندنا فراغ et l'ordonnée à l'origine. نبداو بملء الفراغ. شنو هي la pente de la droite D؟ On a dit selon les données de l'exercice, la droite D a pour équation y égale 5 sur 3x moins 2. معادلة المستقيم كتكتب على الشكل y إيكال ax بلس b. العدد اللي مضروب في x هو لا بونت أو لو كوفيسيون ديريكتور. شنو هو العدد اللي مضروب في x في هذه المعادلة؟ y إيكال 5 sur 3x moins 2 هو العدد 5 sur 3. Alors 5 sur 3 c'est bien la pente et la pente de la droite D. العدد الآخر اللي بوحديته هو لوردوني الوريجين، حيث إلا عوضنا إكس بالصفر غيكون عندنا 5 على 3 في الصفر اللي هي صفر موان 2. ألوغ إيكغيك إيكالها موان 2. إذا موان 2 هو لوردوني الوريجين. لنملأ الجدول التالي. عندنا في لا بروميير ليني إكس إيكال 3 و 0. عندنا إيكغيك خصنا نملؤو السطر ديال إيكغيك، بمعنى إكس إيكال 3 نمشيو للمعادلة ديال المستقيم دي نرومبلاسيو إكس ب3 5 على 3 في 3. نشوفوا هاد إيكغيك شحال يساوي، يعني الأورتو موان 2. 5 sur 3 fois 3 on va simplifier par 3 غيبقى لينا 5 موان 2. إذا إيكغيك غيساوي لينا 3. إلا كان إكس كيساوي 3 راه إيكغيك غيساوي 3. إلا كان إكس كيساوي 0 إذا غادي نديرو 5 على 3 غادي نحيدو إكس ونردو في بلاصتو 0 ناقص 2. إذا إيكغيك شحال غيساوي؟ غيساوي لينا ناقص 2 اللي هو أصلا هاد ناقص 2 راه هو لوردوني الوريجين. ألوغ موان 2
هنا في التالي ديال الجدول غادي نديرو تحديد واحد جوج النقط، مثلا نقطة أ وهنا نديرو نقطة بي. نديرو الإحداثيات، راه إكس هو الأوفسول سي لابسيس، إيكغيك سي لوردوني. ألوغ أ بور كوردوني 3 B a pour coordonner l'abscisse c'est bien 0 et l'ordonnée moins 2. دابا نديرو التمثيل المبياني ديال هاد المستقيم ذي المعادلة y تساوي 5/3 x ناقص 2. باش نرسمو مستقيم خصنا جوج نقط. النقطة الأولى ها هي A ذات الإحداثيات 3 هو الأوفسول، إذا اون فا سور لاكس دي زابسيس اون فا شيرشي لا فالور 3 اللي هي هادي. عاوتاني on va sur l'axe des ordonnées, on va chercher l'ordonnée 3 هي هادي. Ensuite on va tracer une droite passant par l'abscisse 3 parallèle à l'axe des abscisses، ولكن نحضيو القيمة 3 ديال الأورتوب. Ensuite on va tracer une droite passant par l'ordonnée 3 parallèle à l'axe des abscisses، بمعنى غادي نرسمو عاوتاني مستقيم آخر يمر من الأورتوب 3 يوازي محور الأفاصيل. النقطة ديال التقاطع ديال المستقيمين اللي رسمناه هي هذه، إذا النقطة ذات الإحداثية 3 هي هذه. النقطة الثانية، راه النقطة الثانية هي 0 ناقص 2، ولكن إذا تعطى لكم شي تمرين معين، عطات لكم لقيتو معادلة ولا تعطات لكم، راه النقطة الأولى مثلا درتوها، النقطة الثانية ما تحتاجوش تحسبوا تعوضوا مثلا إكس بشي عدد آخر باش تلقاو إيكغيك. سيروا الأورتوب عند الأصل شنو هو؟ l'ordonnée à l'origine c'est quoi? C'est moins 2. Alors allez sur l'axe des ordonnées cherchez moins 2 هي هذه. إذا النقطة الثانية هي هذه، من هنا غادي يمر المستقيم، غادي يمر من هذه النقطة، لأن هذه النقطة الإحداثيات ديالها شنو هي؟ 0 ناقص 2. هذه هي النقطة، هذا هو ناقص 2 هو الأورتوب عند الأصل. إذا نرسموا المستقيم ديالنا اللي كيمر من نقطة أ ومن النقطة الثانية ذات الإحداثيات 0 ناقص 2، ومن فوق المستقيم نكتبوا دي اونتر بارونتيز. هذا هو التمثيل المبياني لمستقيم ذي معادلة y تساوي 5/3 x ناقص 2. Remarque soit d d'équation y égale à x plus b, m a pour coordonnées xm, ym appartient à la droite d signifie que ym égale à xm plus b. ليكون d ذي المعادلة y تساوي ax زائد b، m ذات الإحداثيات xm yn زعما الأفصول هو xm لابسيس xm لوردوني ym appartient ينتمي إلى المستقيم d، يعني أن ym يعني غناخد الأورتوب ديال النقطة M نعوضو في المعادلة، نكتب Y M عوض Y نكتب YM وعوض X نكتب XM. YM égale à XM plus B. Cas particulier X égale M est l'équation d'une droite parallèle à l'axe des ordonnées. بمعنى X كتساوي M هي معادلة مستقيم موازي لمحور الأراتب. حنا مثلا نعوضو M بالعدد 2، يعني X كتساوي 2. غادي نشوفو التمثيل المبياني المستقيم ديال المعادله x تساوي 2 ونشوفوا واش سي فري باراليل على لاكس دي زوردوني. شنو المعنى x كتساوي 2؟ بمعنى الافصول كيساوي 2. الافصول كيساوي 2 هي هذه. المعنى y شحال كيساوي؟ الا مثلا عندنا y كيساوي 2 راه دائما راه الافصول كيساوي 2، بمعنى اي نقطه كتنتمي للمستقيم ديال المعادله x كتساوي 2 ذات الاحداثيات الافصول هو 2 والأورتوب هو هذاك الأورتوب مثلا ديال هذيك النقطة. إذا خدينا الأورتوب 2 الأوفسول يكون 2. إذا النقطة الأولى مثلا هي هذه، النقطة الأولى. النقطة الثانية خدينا مثلا حنا مثلا الأورتوب مثلا 4، الأوفسول دائما لا يتغير هو العدد 2. إذا الأورتوب 4 الأوفسول هو 2 ديال هذيك النقطة. إذا فوالا النقطة الثانية هي هذه. إذا المستقيم غيمر من هاد جوج النقاط اللي حددنا. كي داير هاد المستقيم سي فغي يوازي محور الأراتب. إذا هاد المستقيم المعادلة ديالو هي x égale à 2. y égale p est l'équation d'une droite parallèle à l'axe des abscisses. y تساوي p هي معادلة مستقيم يوازي محور الأفاصيل. ناخدو على سبيل المثال y كتساوي 2. شنو المعنى ديال y كتساوي 2؟ أي نقطة كتنتمي للمستقيم ديال المعادلة y كتساوي 2 هذيك النقطة الأفصول ديالها هو الأفصول ديال هذيك النقطة، ولكن الأورتوب لا يتغير دائما كيساوي 2. ناخدو على سبيل المثال مثلا الأفصول كيساوي 3. حنا
الأوفسول كيساوي 3. إذا الصورة ديال العدد 3 راه هو دائما هو العدد 2. إذا جوج هي هذه. إذا النقطة ذات الإحداثيات ماذا 3 2. إذا النقطة الأولى. بغينا النقطة الثانية مثلا إكس كيساوي 5. راه الأورتوب لا يتغير، بمعنى الصورة ديال العدد 5 دائما كتكون مثلا العدد 2. إذا غنكملو نرسمو حنا المستقيم. إذا المستقيم ذي المعادلة إيكغيك إيكال 2 واللي كيمر لينا هاد جوج النقط. إذا هاد المستقيم سي فغي باراليل à l'axe des abscisses. إذا المعادلة ديالو هي إيكغيك إيكال à 2. L'équation d'une droite passant par l'origine du repère est y égale à x. نشوفوا هاد المعادلة ديال واحد المستقيم قالوا لينا كيمر من أصل المعلم. نعوضوا حنا x بزيرو. إذا y égale a fois 0. إذا y égale à 0. إذا صورة العدد صفر هو صفر. إذا المستقيم ديال المعادلة y يساوي ax غيمر لينا من واحد النقطة ذات الإحداثيات صفر صفر، لأن درنا x كتساوي صفر لقينا y كتساوي صفر. وشنو هي النقطة ذي الإحداثيات ذات الإحداثيات صفر صفر؟ هي النقطة أو هي أصل المعلم. سي فغي. إذا l'équation d'une droite passant par l'origine du repère est y égale à x. y égale à 0 est l'équation de l'axe des abscisses. شنو المعنى y égale à 0؟ مثلا واحد النقطة كتنتمي للمستقيم ديال المعادلة y كتساوي الصفر، بمعنى هذيك النقطة راه عندها الإحداثيات راه y إيكال 0. سافي دير الأورتوب إيكال 0، بمعنى الأورتوب ديما كيساوي الصفر والأوفسول هو الأوفسول ديال هذيك النقطة. ناخدو مثلا واحد الأوفسول، مثلا الأوفسول 3. صورة العدد 3 غتكون صفر. إذا غتكون نيت هاد النقطة 3 فهاد البلاصة. مثلا 5. إذا الأورتوب قلنا غيكون صفر. إذا النقطة النيت الثانية هي هذه. إذا إلا رسمنا المستقيم غادي نرسمو المستقيم كيمر من هاد جوج النقط راه هو النيت محور الأفاصيل. x égale à 0 est l'équation de l'axe des ordonnées، بمعنى أي نقطة كتنتمي للمستقيم ديال المعادلة x كتساوي الصفر هذيك النقطة الإحداثيات ديالها شنو هي؟ راه صفر y. إذا إلا خدينا مثلا الأورتوب 3 السابق ديال العدد 3 راه دائما صفر. إذا النقطة صفر 3. إذا النقطة ذات الإحداثيات صفر 3 اللي هي هذه أصلا. ناخذ مثلا أورتوب 4. الأورتوب 4 راه دائما إكس كيساوي صفر، بمعنى الأورتوب الأوفسول دائما كيساوي صفر. إذا النقطة هي هذيك. إذا جينا نرسمو المستقيم كيمر من هذه النقط غنلقاو هو النيت راه هو محور الأراتب السيبية لاكس ديزوردوني. La pente coefficient directeur d'une droite. ميل مستقيم. هذه الفقرة مهمة جدا. Propriété 1. Si A a pour coordonnées x a y a et B a pour coordonnées x b y b sont deux points distincts d'une droite D d'équation y égale à x plus b où x a est différent de x b. إلا كان عندنا النقطة A ذات الإحداثيات x a y a الأوفسول هو x a l'abscisse x a l'ordonnée y a et والنقطة B pour coordonnées x b y b l'abscisse x b l'ordonnée y b sont deux points distincts، يعني نقطتين مختلفتين من مستقيم D ذي المعادلة. يعني هذاك المستقيم عنده واحد المعادلة اللي هي y كتساوي ax زائد b، بحيث x a كيخالف لينا x b، بأن الأوفسول ديال النقطة B l'abscisse du point B est différent de l'abscisse du point A. Alors YB moins YA sur XB moins XA est le coefficient ou la pente de la droite D. YB ناقص YA على XB ناقص XA est le coefficient، يعني المعامل الموجه أو ميل المستقيم D. On note ونكتب A égale YB moins YA sur XB moins XA. شفنا في درس الدالة التآلفية طريقة حساب معامل ديال الدالة التآلفية. شنو كنا كنديرو؟ كنكتبو A égale f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. شنو هاد اف اي دو اكس 1؟ يعني صورة العدد اكس واحد. راه صورة ديال واحد العدد راه هو النيت راه هو اورتوب
يعني كنا كناخدو مثلا كان عندنا مثلا جوج النقط، مثلا واحد النقطة أ ذات الإحداثيات 1 2، وواحد النقطة ب ذات الإحداثيات 3 مثلا 5. هاد واحد غناخدو الصورة ديال واحد اللي هي اف دو واحد، اف دو واحد كتساوي جوج، وهنا اف دو تحت اوف اف دو 3 عندنا 5 اف دو 3 ايكال 5. كنديرو فرق ديال صورتين اف دو ام و اف دو 3، بمعنى راه هاد اف دو ام راه هو نورمالمون راه هذا هو راه الاورتوب، هذا راه الاورتوب، بمعنى خدينا الاورتوب ديال النقطة أ وخدينا الاورتوب ديال النقطة بي. بمعنى هنا دابا غادي نعوضو، ما غاديش نستعملو اف دو اكس ان، لان علاش معادلة المستقيم حيدنا اف دو اكس ردينا في بلاصتها ايكغيك، بمعنى غادي ناخدو دائما الاورتوب ديال واحد النقطة. غادي ناخدو اورتوب ديال النقطة بي ناقص اورتوب ديال النقطة أ على اوفسول ديال النقطة بي ناقص اوفسول ديال النقطة أ، ولكن حذاري الترتيب. في البسط بدينا يغريك بي، ça veut dire l'ordonnée du point B moins l'ordonnée du point A sur، ولكن عاوتاني في المقام راه بدينا بي خصنا نديرو اكس بي، يعني دائما الترتيب ديال النقاط يغريك ا اكس ا، يعني ا ا. الا مثلا بغيتو تبداو مثلا بايغريك ا ماشي مشكل، غادي نديرو ايغريك ا موان ايغريك بي، ولكن في المقام بديتو بأ نديرو اكس ا، نبداو بأ، اذا موان اكس بي. هذه هي الطريقة باش نحسبو لا بونت دون دروات دي ابارتيغ دو دو بوين، انطلاقا من نقطتين. كنديرو التمرين التطبيقي. On donne A pour coordonnées 3 moins 2 et B pour coordonnées moins 4, 5. Déterminer la pente coefficient directeur de la droite AB. On a AB A pour équation. عندنا المستقيم AB ذي المعادلة Y تساوي AX زائد B. بغينا حنا نحسبو هاد لا بونت. لا بونت اللي هو A. شنو قلنا؟ لا بونت دو لا دروات AB. إذا عندنا النقطة A و B. إذا غادي نكتبو أ. حنا مثلا نكومونسيو بالنقطة بي، قلنا نديرو الأورتوب ناقص الأورتوب، إذا نبداو حنا مثلا ببي، إذا ألوغ نديرو إيكغيك بي موان إيكغيك أ. راه كنديرو الفرق ديال الأورتوبين في البسط، وفي المقام كنديرو الفرق ديال الأوفسولين ديال النقطة الأولى والنقطة الثانية. بدينا ببي غادي نديرو بي، ألوغ إكس بي موان إكس أ. الترتيب بي بي ا ا يغريك بي موان يغريك ا سور اكس بي موان اكس ا، الاورتوب ناقص الاورتوب، الاوفسول ناقص الاوفسول. دابا التعويض يغريك بي دائما ديروا شي تمرين ا ذات الاحداثيات، هذا اكس ا يعني الاوفسول ديال ا الاورتوب ديال ا، هذا اكس بي هذا يغريك بي. بغينا يغريك بي اذا هو 5. بغينا يغريك ا موان 2 اتونسيون il faut écrire moins 2 entre parenthèses. XB moins 4 moins ديال الفرق XA هي 3. إذا 5 moins 2 اللي هي 5 plus 2 حنا نكتبوها كاع 5 plus 2 sur moins 4 moins 3 شنو هي moins 7. alors اللي هي 7 sur moins 7 و 7 sur 7 هي 1 وعندنا ناقص، إذا ناقص 1. إذا لا بونت de la droite AB est moins 1. إذا طريقة حساب لا بونت دون دروات كدير الأورتوب ديال النقطة الأولى ناقص الأورتوب ديال النقطة الثانية على الأوفسول ديال النقطة الأولى ناقص أوفسول النقطة الثانية. حنا بدينا ببي درنا إيكغيك بي موان إيكغيك أ، ولكن حظي بدينا ببي. في المقام درنا إكس بي موان إكس أ. إلا بغيتي مثلا دير أ إيكال، بغيتي تبدا بالنقطة مثلا أ غدير إيكغيك أ موان إيكغيك بي سور إكس أ. راه بدينا بأ غدير إكس أ موان إكس بي، غادي تحسب غتلقى في التالي كتساوي ناقص 1. أجيو حنا نعوضو إيكغيك أ سي موان 2 موان إيكغيك بي سي 5 إكس أ سي 3 موان إكس بي سي موان 4. كما تلاحظون موان 2 موان 5 إيكال موان 7. في المقام 3 موان 4 سي 3 بلس 4 إيكال 7 موان 7 سور 7 إيكال موان 1. الو كنلقاو نفس الميل، بمعنى غديروا واحد الطريقة، إما تبدا بالنقطة بي أو تبدا بالنقطة أ. أتونسيون الترتيب
Déterminer l'équation d'une droite. Déterminer l'équation réduite de la droite MN passant par les points M, apport coordonnées moins 6, 2 et N, apport coordonnées 3, moins 4. حدد المعادلة المختصرة للمستقيم MN الذي يمر من النقط M ذات الإحداثية ناقص 6 2 و N ذات الإحداثية 3 ناقص 4. هذا ناقص 6 سي بيان لابسيس. ألوغ سي هو الأفصول اللي هو X de M. 2 c'est bien l'ordonnée. Alors Y de M. N apport coordonnée 3. Là 3 c'est bien l'abscisse. Alors XN moins 4 c'est bien l'ordonnée. Alors Y du point N. لتحديد معادلة مستقيم شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبو لا بونت et l'ordonnée à l'origine. Alors أول حاجة غادي نكتبو نضع posons que Mn a pour équation y égale ax plus b. حنا ما عارفينش المعادلة، إذا غادي نكتبوها على شكل y كتساوي ax plus b، وتقدروا تكتبوها على الشكل y كتساوي mx plus b على حسب الأستاذ شنو دار لكم في الدرس. m و p أعداد حقيقية، m هو لا بونت، p est l'ordonnée à l'origine. إذا كتبتو بهذه الطريقة إذا لا بونت هنا m، l'ordonnée à l'origine هو p. حنا كتبنا ax plus b، إذا لا بونت c'est a، l'ordonnée à l'origine c'est b. Et de ce on doit d'abord calculer la pente A, ensuite calculer l'ordonnée à l'origine B. Le calcul de la pente, qu'est-ce qu'on fait? La différence des ordonnées sur la différence des abscisses. بمعنى كنديروا الفرق ديال الأورتوبين، أورتوب ديال حنا مثلا نبداو بالأورتوب ديال النقطة A، مثلا نبداو بالنقطة A، إذا غادي نديروا YM موان YN. بدينا ب M، إذا حتى في المقام غنديرو M، نديرو الأفصول ديال النقطة M. ألوغ XM موان XN. هادي نكدوها هنا ودابا التعويض YM سي بيان 2 موان YN c'est bien moins 4 entre parenthèses sur XM c'est bien moins 6. غتحضيو الإشارات. Moins ديال الفرق XN c'est bien 3. 2 moins 4 c'est bien 2 plus 4. حنا غادي نكتبوها كاع. Sur moins 6 moins 3 égale à moins 9. إذن A égale 6. 2 plus 4 6 sur moins 9. On peut simplifier par 3. 6 divisé par 3 égale à combien? Égale à 2. 9 sur 3 égale à 3. Mais qui mène ça moins. Moins 2 sur 3. إذن la pente égale moins 2 sur 3. غادي نكتبو. Alors, la droite MN a pour équation y égale l'qina A, اللي هو moins 2 sur 3. Alors, on va écrire moins 2 sur 3 à la place de A. Alors, moins 2 sur 3 x plus b. دابا خصنا نديرو الحساب ديال l'ordonnée à l'origine b. لاحظوا جيدا، عندنا جوج نقط M و N. راه M كتنتمي للمستقيم MN وكذلك النقطة N. شنو غادي نديرو؟ حنا غادي نعوضوا مثلا إحداثيات ديال النقطة M في المعادلة ديال المستقيم. هاد المعادلة اللي لقينا في التالي MN Y كتساوي ناقص 2 على 3 X زائد B. إذا شنو غادي نكتبو؟ غادي نكتبو بكل بساطة قلنا مثلا M a pour coordonnées مثلا moins 6 2 appartiennent à la droite MN. Alors عندنا النقطة M كتنتمي للمستقيم MN، عندنا الحق نعوضو في المعادلة ديال المستقيم MN. يعني YM أنا نكتبو بهاد الطريقة YM كتساوي ناقص 2 على 3 غادي نحيدو X غنديرو XM زائد B. عاد نعوضو YM. شنو هو YM؟ هو 2 كتساوي ناقص 2 على 3 XM غادي نحيدو XM نديرو الأفصول ديال النقطة M اللي هو ناقص 6 نديرو أونتر بارونتيز زائد B. إذا 2 كتساوي ناقص 2 على 3 في ناقص 6 ناقص 2 في ناقص 6 هي 12. 12 على 3 هي 4. إذا زائد B. إذا غادي نكتبو في التالي ألو. إذا B شحال كتساوي؟ غادي نردو 4 للطرف الأيسر غتولي 2 ناقص 4. غنبدلو الإشارة. 2 ناقص 4 كتساوي ناقص 2. إذا لقينا B. إذا في التالي نكتبو دونك لا droite MN a pour équation y égale à combien? Moins 2 sur 3.
x moins 2 sur 3x et b égale à combien؟ On a dit moins 2. دابا لقينا المعادلة أو حددنا معادلة المستقيم MN، ولكن واش صحيحة ولا خاطئة؟ قد ديروا واحد الطريقة ديال التحقق نوريها لكم. عندنا M و N نقطتان كتنتميو للمستقيم MN. اش غنديروا؟ اجيو حنا نعوضوا مثلا الأفصول ديال النقطة N في هذه المعادلة، واش نشوفوا واش نلقاو في التالي ناقص 4، بمعنى الأورتو. إلا لقينا ناقص 4 غادي نعرفوا بأن المعادلة اللي كتبنا صحيحة. غادي نعوضوا في الطرف الأيمن ناقص، في هذا الطرف الأيمن ناقص 2 على 3x ناقص 2، بمعنى غادي نحيدوا x في الوسط ونديروا في بلاصتو مثلا الأفصول ديال النقطة N ناقص 2 على 3 في، حنا غادي نديروا هكذا بهذه الطريقة في xn أحسن ناقص 2، بمعنى غادي نحيدوا غادي نديروا xn يعني الأفصول ديال النقطة n، إذا اللي هي ناقص 2 على 3 في xn هو 3 ناقص 2 ناقص 2 على 3 في 3 نختزل ب3 كتبقى لنا ناقص 2 ناقص 2 اللي كتعطي لنا في التالي ناقص 4، وهذا ناقص 4 سي فغي هو y n. فوالا عوضنا الأفصول في المعادلة ديال المستقيم MN ولقينا الأورتو ديال النقطة N بصح. إذا إحداثيات النقطة N تحقق لنا المعادلة، بما يعني أن المعادلة اللي كتبنا صحيحة 100%. الطريقة ديال التحقق دائما كديروها في الوسخ. هذا هو الجزء الأول ديال معادلة المستقيم. الجزء الثاني إن شاء الله غادي نطرقوا للتوازي ديال المستقيمين والتعامد ديال المستقيمين، طريقة تحديد معادلة ملي كيكون عندنا التوازي والتعامد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.